كامل تحكونا على الحوار الوطني والديمقراطية والسياسيين، وها باش نبدلوا رئيس الحكومة تاع الزبي، باش نحطوا رئيس حكومه. يا ودي انا رئيس حكومه، انا رئيس حكومه. حالة العظام وقت خرج بن علي كانت ب 380 فرنك، كانت ب 380 فرنك يا زبي. تو حالة العظام 900. انا حكومة وانا الزبي. راكم تقعبش على الزبي، قعبش على الزبي، راكم تقعبش على الزبي. كل يوم انا ثور وانا الزبي. فيق الشعب الزبي. الولايات 24 ولاية خرج زبكمها، والمعتمديات على الزبي خرجها، وفيق وشوفوا الوضع نتاع العباد الزبي. المطر تصب والهم والزبي وكذا، كل يوم فلفل غالي، طماطم غالي، والماشي يمسكهم هالبلاد نتاع الزبي. ما الحكاية هذيا زبي؟ فيقوا يا شعب تونسي تاع زبي، يا شعب الفيسبوك تاع زبي. اعطي زبي من ال chômage يا زبي، اعطيني ال chômage يا خويا. البطال اعطيه 300 دينار، 300 دينار بطال، واكل قرية وحرق دمه وبعت عليه بيت البرانيس وبعت على زكمه، بعت على زكمه دبش. اعطيه 350 الف، اعطيه 350 دينار. هاك البنات تمشي تاخذ فندق تاع تشاشور، تاخذ كل اللي فيه، تاخذ قاصور، وش يهمك بالزكم انت؟ اعطينا ال chômage يا زبي، اعطينا زكمك chômage، اعطي chômage، اعطي chômage العباد يا زبي. برا مشي نايم، نندب زكمهم، نندب زكمهم، زكمكم القحبه. نهار كامل تحكوا لي على الوضع الزبي، وضع كذا والوضع على الزبي. اعطي زبي chômage، البطال اعطيه 300 دينار، والخري اعطيه 350 الف، وشدوا زكم على كده، واخرج على الزبي من الحكم. حطوا لنا سليم الرياح، حط نايك سليم الرياحي عند المال والاعمال، حط لنا سليم الرياحي يشد رئيس دولة عند المال والاعمال، واخرج يا مرزوق يا عطار، يا عزب ورمك القحبه. امشي نايك الزبي، تحكي الزبي على كتاب الاكحل. هاو جابت الفنانين، هاو جابت الجوارات، هاو جابت الزبي، كل مرة جابت الزبي حكايه. بلا امشي نايك الزبي، اخرج من الحكم الزبي. يا من حالة تاع الزبي، من وضع تاع الزبي. بلا امشي نايك من الحكايه، اخرج من الحكم، عادش ساعدنا زبي. من الهم نتاع الزبي، من وضع نتاع الزبي، وضع اجتماعي. بلا امشي نايك، اخرج زكمك من الحكم. نهبلوا الزبي راك معاكم، خلوكم تونس نخرجوا. نقول لك حاجة يا مرزوقي، انت وجماعه النهضة وجماعه التاسيس الكل قريتوا عند بورقيبه. بورقيبة الزعيم الاكبر، الاسد، الزعيم المغرب العربي. كينيديس تعرفوا بورقيبة الزبي، اسرائيل تعرف بورقيبه، كلكم كي زبي. نحاكم الجمل والوسخ والجرب، نحاكم زكمكم وثقفكم، كون التعليم وناكل حبس. هذاك راجل سياسي بالرسم، كلكم نايكين كي زبي، يخرجوا نايك على زبي من الحكم. اليوم تجوا بورقيبة تحبوا تمسوا تصويرته، كل مرة يطلعونا بحكاية او كتاب او الزبي او نعرف شنو. برا مشي نايك الزبي. بورقيبة توصل هذاك اعز رئيس جابته تونس، وما عادش يخرج كيفه، حتى ولد قحبه ما عادش يخرج كيفه. غزلوا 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 غزلوا، هذاك اعز رئيس. ما لا هم ما لا هم ما لا هم ما لا هم ما لا هم. لطف منك او الريح نيك نيكم ويا كل زكم يا قرمون طير زبورم الريح. نعم زبورمكم القحبه، وما نحترمش زكمكم ما دام في مجلس تاسيسي. نشيد الوطني يبدا، العلم يبدا بتحية العلم، واحد يقرا في الاوراق، الاخر يطيش، الاخر يقول نقطة نظام، نقطة زبي. ما نحترمكمش. برا مشي نيك، نعم زبورمك يا مصطفى بن جعفر، يا كمجلس تاسيسي. الله يربحكم، الله يمسحكم بالفاسق والفسوق، يمسح سكمكم بالفاسق والفسوق. روح نيك على الزبي. من لا هم تاع الزبي. انا نتفرج في ال MBC 2 الزبي، فرجكم في الكورة الزبي، صور ال MBC 2 الزبي. نعم زبورمكم القحبه. ارجع على الزبي الثاني، ارجع من النمي هو من الوضع تاع الزبي. يا رسول الله الدنيا غلت، العيشة غلت. اعطي ال chômage الشعب الزبي، اعطي ال chômage نيكمك القحبه للشعب. عندكم الثروات، صدر الفوسفات، صدر القمح، صدر زيت زيتونه، صدر الحديد، صدر زكمك القحبه. من الاهم الزبي، اعطي ال chômage الشعب نمي، وشدوا الحكومه، شدوا دروس. هاو تخلي من الشباك، هاو خرجني من الباب، هاو تخلي على الباب، هاو خرج الزبي، تقحبش على الزبي. هذا زوالي حاط العظام منك فيها 900، عاد رجعونا بن علي وكاو ونقولوا caméra cachée يا زبي. رجعنا بن علي وبلا نمشي نايك. ما الحكاية هذه؟ وانت تحبوا بها البلاد الزبي، وانت تحبوا تصلوا بزكم القحبه يا مرزوقي. ظفر. الطفل بورقيبة. ما تصلش لي. برا دوز، برا نيك. قامت يا منيك، زك امك القحبه، تي قامت انت منيك، تي عايش خير منك انا الزفريتني، هاي دار صغيرة وعايش خير من زك امك يا عطار. يعني ايه؟ خلينا ندخل برا نعم زك امهم القحبه، ملا هم نتاع الزبي. برا نمشي نايم، تحكي لنا كامل على يوسفيين والبورقيبيه ورا الزبي وتشوف العباد القصر. قعدت كراكوز، كان جات من كيفك راني خرجت الزبي، نيكم ونشد الحبس وتعفي على الزبي لين نخرج من نقعد الحبس. نعذب امك القحبه، زكم امك عطار. حط سليم الرياحي رئيس دولة يا شعب تونس، يا عطار، يا شعب تونس، يا شباب الفيسبوك نتاع الزبي، نعذب امكم. حطوا سليم الرياحي رئيس دولة، حط سليم الرياحي رئيس دولة عند المال وعند الاعمال. زكمكم القحبه، واش يهمك فيا؟ انت جايب الفلوس من اليابان ولا جايبها من الزبي؟ ما عنده فلوس وعنده شركات ومؤهل الزبي، خولوا فعلا مؤهل. سليم الرياحي يشد رئيس دولة ويعطينا ال chômage من الزبي. هو امشي نايك على الزبي من الحكاية نم، وما عادش يشدونا السياسات والزبي وكذا. ها رئيس حكومة باش نبدلوا النهضة وزيد تقحبش على الزبي، على العريف تقحبش على الزبي. ها انت تقحبش على الزبي، رخص لي في العيش، رخص الزبي. صحيح ما تنجموش تخدموا البطاقة دي تاع الزبي، ما تنجموش تخدموها. رخص في العيش، المواد الخضرة والبناء والزبي والغاز والمحروقات والفينيات، رخص في زكمها عالطايم تاع الزبي. وبرهم شنيكو كل على الزبي، قواس على الزبي. من لا وضع الزبي، من لا وضع، من لا وضع. يعني اعطيكم ابسط حاجة، حي هلال والملاسين قراب لتونس العاصمة، بيناتهم 2 كيلومتر، 3 كيلومتر. يشعل سيجارة في حي هلال يطفي زكمه في شارع بورقيبة، واضح ولا؟ والهم والبرغوث وزكمه من قاعدة متمزرين بالبطال، وهم اللي عملوا الثورة، هم اللي خرجوا زكم، هم اللي جابوكم الحرية على الطيات. امناي كيف هكا الاحياء الشعبية، حي التضامن والزبي وحي هلال والكباريه وجبال جود، هم اللي تونس العاصمة ولا زكمها وسحتوا بن علينا كلهم والقحبه. برا نمشي نايك نعصب امك القحبه، ما تل نتاع الزبي، ما نمشي نايك على الزبي باش نعدي الرخيانه بطال الزبي. فلوس جديدة خش ما شدتهاش فايدي، دبروا زبي خدمة زبي، نعذب امكم القحبه. ضربت زبي كرهبه كسرت زبي 100 فرنك ما خديتهاش، مشيت للمحامي يضحك على الزبي قال لي تو جايلي من الزبي هو. وكل جمعيات تتقح بالزبي مولتها النهضة، وهي جمعيات، وهي جمعية الهناء، وهي جمعية الوفاء، وهي جمعية راس الزبي، وهي جمعية حنيه، وهي جمعية بركان. تقحوا على الزبي، نيكوا في الفلوس، تبنوا في الديارات، تبنوا في راس الزبي. بلو امشوا نيكوا على الزبي، قاص على الزبي، ولا هم تاع الزبي. العرايض كيفاش يحكي العرايض؟ العرايض اليوم التجاوز الوطني والحوار والديمقراطية على مستوى الاجتماعي والثقافي والسياسي. أنا ندعو بكل حرية وبكل صدق وبكل اجتماعات على المستوى الاجتماعي والثقافي. أنا ندعو لهذا المجتمع وإلى الثورة التونسية والثورة الجميلة والثورة الذي أعطتنا الحرية والكرامة إلى الشعب التونسي. احنا شفتوا الوضع الامني على مستوى الجهويات والمستوى العاصمة تحسن كثير كثير كثير. تعرفوا مش بالسهل باش نخرج لكم الحكم، لازمكم تعطوني ضمانات على المستوى الاجتماعي وباش ما نتحاكمش وباش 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 وباش، والانتخابات القادمة باش نفوزوا ونفوزوا، خاطر عندنا جميع الخيرات وجميع كل المجتمع المدني، وعندنا فصولنا وعندنا الربيع العربي هي ثورتنا وثورة الجميع. شكرا لكم وشكر للجميع التونسيين. وهذاك برنامجنا، والبرنامج نتاعنا هو شنو هي الثورة ذي، ثورة للحرية والديمقراطية وكل السياسيين. وش باش نقول لك حاجة يسير لي العريض، والله يعطيك الصحة، جابتني في التعبير نتاعك والخلود نتاعك والخروج وتاع. برا امشي نايك على الزبي، برا امشي نايك على الزب زب زب زب، قص على الزب يا قص. ثواني مع لمبسيتو تو هنا. اوه تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس، عاش شباب تونس، عاش شباب الثورة، تحيا تونس وعاش الشباب وعاشت كل من. مجتمع تونس. انا نحب الخير لتونس، ما نحبش المشاكل والعنف والدمار وكل الهمومات، الوسخ نتاعكم اللي سيبتوه في الشعام، الوسخ هذاك انا ما نحبوش. انا نحب تونسي مع تونسي رحمه. نحب انا خويا كي نخرج الصباح نشوف بلادنا في امان وفي ديمقراطية حيه وفي وضع جديد، وضع اجتماعي جديد، ما فماش braquage ات، ما فماش نهب. توانسي كل نحبهم خير. رجعونا حارة العظام ب 380 فرنك، رجعنا حارة العظام ب 380 فرنك، رجعنا كيلو اللحم ب 13000، رجعنا الدجاجة الشايطه ب 6000، رجع لنا ب 6000. تو في ال réveillon كيفاش باش تعمل؟ ال réveillon انا باش نعديه هاك البنات التوانسة والسواحليه والصفاقسيه الزبابر اللي عندهم الفلوس، لو واحدة فيهم تكلم زبيه كاي تقول لي ايش اخويا تو نعطيك الفلوس ونشيخك ونفرحتك، نموت انا نعديه تحت شجره، نعديه في الدار نتاع الزبي باش تطيح على الزبي. يعاونوا الزبي. انا تضربتني كرهبه، لا خذيت لا assurance لا خذيت حتى شيء. ما فما 1000 جمعية ولا 250 جمعيه، كل جمعية تعطي زبي مليون، كل جمعية تعطيني مليون. خلينا نحسن المستوى نتاعي، يعني نحسن الوضع المادي والوضع السياسي نتاعي زبي. ولا عملوا لي حزب، خلينا ندخل نشد لكم وضع، اسمع، نشد لكم في مجلس تاسيسي ونطالب بالحزب البطال، نطالب بالحزب البطاله، تعملوا لنا ال chômage، تعملوا كل شيء. هذاك هو. هاي. تحبش تعطي رقمك؟ رقمي، تفضلوا سيدي، 24 211 592. واضح؟ تحب تكلمك ولا؟ اللي تحب تكلمني تقول لي ميرسي ويعطيك الصحة وعجبتني، نقولها يرحم والديك، وهذاك هو المستوى الثقافي نتاعي باش نعبر به. واللي تحب تسبني نقبل السب، واللي يحب يعايرني راني نقبل. انا راني تابع شباب الثورة، واللي يحب يسبني نقبل، انا نقبل النقد، نقبل كل شيء، نقبل كل شيء اللي يعاير. اما حاجة واحدة، راني تعدى علي وتقول لك راني نيكلو الام نتاع زكم والقحبه، راني نيكلو امو، ريت نيكلو زكم امو القحبه. ما عباليش الزبي. تو انا امه في تونس وقاعد وحدي في الدار الزبي، من هنا قاعد وحدي من الزبي. هو بابا مشى من الصباح، جاي ما مازال ما جاش الزبي، طيبت الفطور عشان تزكم معجي وقاعد من الزبي هو. هاي هاي، bonne chance. هاي هكا هاي هاي، تفضل صاحبي نقعدوا مع بعضنا. هاي ساور ساور القعدة نتاعك، اللي تحب تكلمني باش ربي تطلبني. هاي. OK. تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس.